السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، كما قرأتم في العنوان، حركة رشاد الإرهابية تحضر للعنف والإرهاب. كما قلت سابقا أنني أقول عن هذه الحركة بأنها إرهابية، لا تقليدا أو تعصبا لتقريرات الدولة أو حكم الجهات الوصية على هذه الجماعة، مع أن ما ذكرته الجهات الوصية يكفي العاقل في الحكم على هذه الجماعة بأنها إرهابية. كيف وقد ظهرت أدلة أخرى أجتهد دائما في إثباتها ومن مصادرهم. لما تقرأ بأن رشاد تحضر للإرهاب والعنف يخطر على بالك بأن هذا التحضير كان في المجالس السرية، وللأسف الشديد أن الإعلان عن هذا العنف وعن هذا الإرهاب والإشادة به والتوعد به لم يكن في السر وإنما كان في العام. نعم، ما يكيدون به في الخاص هو أشد وأعظم، ولكن الله في كل مرة ينطقهم بما يكون سببا في هداية الناس. الله عز وجل يقول عن المنافقين: ولتعرفنهم في لحن القول. لما كان هؤلاء لا سيما جماعة رشاد ومن كان على شاكلتهم لهم شبه كبير بالمنافقين، تحتم على أهل الإيمان أن يتأملوا في لحن قول هؤلاء. من رحمة الله أن الله في كل مرة ينطقهم بما ينبه ويوقظ الناس. هذه المرة أنقل لكم كلاما لمحمد العربي زيطوط، قائد هذه الجماعة الإرهابية، وهو يتكلم في مباشره وعلى رؤوس الأشهاد، وهو يتوعد بالعنف والإرهاب. يقول هذه المرة لن يكون هذا الحراك حراك سلمي. تأمل في كلامه وركز جيدا، بارك الله فيك. الشعب هذه المرة ما لن يكون ذلك الحراك الحضاري المبهر. خلاص، هذه كانت مرحلة وانتهت، وشايف أنكم ما سمعتوش رغم 17 شهر تحريك. فأنا مرة أخرى أجدد وسأبقى أجدد لآخر لحظة: إما أن تصلحوا وتقومون بإصلاحات شاملة وعميقة وجذرية وفورية يراها الشعب ويقول الآن بدأوا يصلحوا، وإما فإن ثورة شعبية لاحت نذرها في الآفاق، أعطت المؤشرات، انتهى. الشعب هذه المرة ما لن يكون ذلك الحراك الحضاري المبهر. خلاص، هذه كانت مرحلة وانتهت، وشايف أنكم ما سمعتوش رغم 17 شهر تحريك. فأنا مرة أخرى أجدد وسأبقى أجدد لآخر لحظة: إما أن تصلحوا وتقومون بإصلاحات شاملة وعميقة وجذرية وفورية يراها الشعب ويقول الآن بدأوا يصلحوا، وإما فإن ثورة شعبية لاحت نذرها في الآفاق، أعطت المؤشرات. لا حول ولا قوة إلا بالله. فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. هذا الرجل من شدة يأسه كما يقال ما عندوش وش راح يخسر، صار يعلن هذا الإرهاب في وضح النهار. إذا ما كانش هذا الحراك سلمي كيف سيكون يا زيطوط؟ والعقلاء يربطون بين كلامك هذا وكلامك في الحراك الأول، عندما حرضت الشعب على حصار الثكنات والموانئ. أنت تريد شرا بهذه البلاد، مش قضية سلمية فقط وإحنا نناضل إلى آخر رمق بالسلمية، لا أبدا. أنتم تفعلون الآن ما فعله الأوائل، أقصد جماعة الجبهة، وقاعدتهم يومها معروفة: المطالبة ثم المغالبة. سلمية نعم، لكن إذا ما لبيتولناش رغباتنا فسنحرق البلد. ها قد أنطقك الله بما لا تريده يا زيطوط. يا أهل الجزائر انتبهوا، ربكم القائل: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم، خذوا حذركم، فإن هؤلاء الأوغاد يعبثون بأمن بلدكم. خذوا حذركم فإن أهل الفساد يريدون بكم شرا. نسأل الله تعالى أن يقطع دابرهم. والسلام عليكم ورحمة الله.